ما خدعت حتى واحد. من حقي، العالم complet فهمها، الامريكان، اوروبا، اسيا، كاع قالوا ما شاء الله نكاز رشيد دار واحد العفسة اللي تبقى في التاريخ. هذا حال دستوري. وانا شكون يحن فيا؟ ايه وصلك على الهربة. ايه مستحيل بنخدعها، مستحيل بنخلي شبيبة جزائرية في البير. يا سي رشيد راك غير تخلط في الهضرة. Tout va bien. قال لك القايد صالح بغى يطبق المادة 102. مستحيل. اوامر ديعو هنا على جالها دي فيلاج تفلقوا وتهلكوا.